ساندويش معقودة من اروع معقودة اللي يمكن توجدي. وجدت معكم بوكاديوس الشمالي، واليوم غنوجد معكم ساندويش معقودة. هادشي اللي صلاح في هذا الصيف، ساهل وبنين. يلاه معايا. اول حاجة هنا خديت واحد 4 البطاطات، من بعد ما قطعتهم سلقتهم مع شوية الملحة والثومه، من بعد درتهم هكا كنمعسهم باقيين سخان شوية باش دغيا تمعس ليا. درت العطريه القوام مكتوبة تحت la vidéo، درت هنايا بودره الثوم وضفت الربيع، خلطت الخليط ديالي هكا مزيان مزيان. وهنا خديت هكا واحد زلافه درت فيها كاس ديال الدقيق، درت فيها العطريه وضفت عليها ملعقة صغيرة ديال الخميره الحلويات، ضفت عليها كاس ديال الماء وخلطت هكا حتى تجينا ما ثقيلة ما خفيفة فحال ديال الكاك، خليط الكاك. تناخذ هكا البطاطا وتندير هكا على شكل هكا des galettes هكا كيف تيبان لكم، ومن بعد تنديرها في داك الخليط هكا وتنهزها مباشرة تزيد سخونة مزيان. من بعد كنقصها شوية حتى كتحمر ليا. خديت هنايا parisienne هكا، ضفت لها ملعقة صغيرة ديال الهريسه وضفت عليها الخس اللي غسلته مزيان، قطعته هكا طولي، وضفت عليها معقودة معسها شوية وضفت عليها الزيتون خضر. من اروع ساندويش معقودة اللي يمكن توجدي. ما تنساوش انكم تجربوه وما تنساوناش من like، وبسلامه.